السلام عليكم حبايبي، شلونكم عيني؟ اليوم دا اسوي لكم شراب. هو خلطة بين مكونات اثنين. هذا الشراب هو علاج. هذا الشراب عبارة قلنا عن مكونين. المكون الأول هو الشوندر، هذا الأحمر، هاي مقدار وحدة قطعتها، قشرتها وقطعتها. المكون الثاني اللي هو اللي بمصر معروف عليه انه شاي الكركديه، اللي عندنا بالعراق اللي شاي الكجرات، هذا هو. طبعا هذا يعطيه العافيه، هو جاب لي اياه الرجل، كان كيس كبير وبديت اخذ من عنده قبل 3 أسابيع. اسوي كل فتره، اسوي كل 4-5 ايام اسوي لي قنينه مثل هذه. طبعا طعمه بين الحلاوه بين الحموضه، طيب جدا، مو فد شيء ما يعني ما حد ما يستذوق او ما يطعم به، لا كلش طيب. شراب عادي طبعا بدون اضافات، لا سكر ولا غيره. لكن نجي على طريقه العمل. هذه حطيت انا تقريبا لتر مي، نخلي الشوندر المقطع. هذا ما احتاجه، انا بس مجرد اشوفكم العلبه اكو من عنده، هذا جاهز موجود بالاسواق مثل ظروف الليبتون، شاي الليبتون. لكن استعمال الشاي الفن هذا مثل تشوفون، هذا انا ما اعرف يعني نفسيا ارتاح له اكثر، سبحان الله ما اعرف. هذه اخلي محتويات بس يفور شويه، يغلي المي الشوندر يصير على حمار، ابدي اخلي من عنده. الان بدا يغلي نص النار شويه. اجيب شاي الكجرات، مقدار لترة المي ووحدة شوندراية الشمندر الاحمر وحدة، اخلي مقدار ملعقة طعام شاي كجرات بالشكل هذا. هو دا يغلي، شوفوا طريقة هذه استوى بدايته دا يغلي. بهالاثناء هذه انا ادير شاي الكجرات، اخلطه زين نصين، واغطيه يبرد واديره هنا. طبعا هو دواء علاج و100% جرب، يعني اي شيء انا انتظر تعليقاتكم عليه وجربوه، ومضمون 100% وعد كلام يعني. كم فقرة اقول لكم عليها. اللي عنده الضغط، ارتفاع الضغط، ممنوع يشربه حار يصعد الضغط فول، فقط يخفض الضغط. هذا اللي عنده خفاض ضغط ممكن يشرب هالشيء قليل جدا قليل. مقدار اللي تشربه يوميا قلاص كاسة، يعني مقدار 200 ملي 250 ملي ينشرب عالريق العصر، اي وقت كان ماكو مشكلة، بالليل ماكو مشكلة. ينترك على النار الهادئة تقريبا حوالي دقيقتين، بعدين شو نسوي احنا؟ نطفي النار ونخليه مغطى بهالشكل هذا الى ما يدفى. الطعم هو علاج دواء، بس هو طيب، انا بالنسبه لي طيب. انتم عجبكم تحطون حلا، ممكن تخلي ملعقه عسل، ممكن اللي يحب الحموضه حامض، انا بالنسبه لي احب الحموضه، اخلي ملعقه او ملعقتين خل تفاح وياه ورا ما يبرد، اخلطه واشربه، يا ما اطيبه. والف عافيه.